وظيفة تحس اصحابها مرتاحين؟ والله بس الدكاترة. ماكو غيرهم لا. مرتاحين. ماكو غيرهم طبعا. المدرس، تربيه، عندهم عطل هواي. جماعة التربيه. جماعة التربية بالضبط. بس خطيه رواتبهم قليله يعني. لا عادي، عندهم عطل هواي بالضبط. عمي جماعة التربيه، انت تريد تصير مدرس؟ لا، انا اريد اصير ضابط. حلو، بس الضباط اعلى بعد من التربية رواتبهم. بالضبط، رواتبهم ما عليه، بس هذول مرتاحين لان تجيهم عطل هواي. اللواعيب تحسهم مرتاحين. لاعبين كره القدم. نعم. لان كلهم عقود عاليه. عقود عالية وهاي لاعبين. فتجيهم تحسهم مرتاحين عقودهم. والله رئاسة الوزراء مرتاحين. الادارة والاقتصاد. جماعة الادارة والاقتصاد. اكيد ادارة والاقتصاد. تشوفهم اكثر شيء مرتاحين. اكيد مرتاحين. Full مرتاحين. Full راحة. Full راحة. رواتب عاليه. رواتب عاليه. بس عندهم عطل، نريد نفتهم هاي. القانون. يعني تشوف المهم جماعة القانون هم اكثر فئة مرتاحه. طبعا. شنو السبب؟ فلوس، بيت حكومي، سيارة حكومة، ما شاء حمايه، الله. سلاح. الله. ابو الطيارين. طيارين. ايه. ليش؟ بالشهر يروحون ثلاث رحلات، اربعه. راتبهم عالي اكيد. احكي لك راتب لو اسكت؟ احكي لي. ها. ايه. بس طوط. لا، ما نسوي بدون طوط. فوق الشدة وفوق. الصياغ. جماعة الذهب. جماعة الذهب. نفط والجمارك. نعم، زين، والنفط شنو ليش تشوفهم انه اكثر شيء مرتاحين؟ اغلبيتهم شهادات. نعم. اغلبيتهم شهادات. وعطل هوايه. عطل هوايه. نعم. عندهم فطوره، عندهم حوافز، عندهم هواية امور، عندهم ايرادات من النفط تجيهم نسب. زين، تشوفهم متواضعين جماعة النفط لو مو متواضعين؟ والله ما اغلبيتهم مو متواضعين. جماعة النفط، من تواضع لله رفعه الله، خلاص بعد. بالضبط.